زايد سلام تعنا هبلي زيناتات بيزنس النهوم بيرو حرشان هفت تفترون تقرأي أب ممتشاو لقاح عن حرستوت مس بانك نقدي تيبيا بحبارن مسرح سند اسم معنة تفراريمهم تي أقلقلوت لقاح حرشا نتحتوتن أناشتين بوجلس تودبو حرستوت زعجز مخانو تقليسو تسفاي تادسة توسخ حيزولو بانك نقدي إثيوبيا مس بيرو حرشان هفت تفترون تقرأي أمام متشاو لقاح حرستوت حابر كان مسرح مسنر سم معنة تفراريمو حلافي بيرو حرشان هفت تفترون تقرأي أي تعلم برهان هاريفا يوم نزنا لقاح عدل من متشاو بانك نقدي إثيوبيا بمسرز فترة عدل اتبيرو نحرس سايز حازو باكيج توعد زمانه وحرشان مسخاع زل على قدل ويبلوم فلاي نحنا دحرب كينات مسمه الله أساسيرو كلتا نقرات الله زسحون زدفون نقرات الله بحد وجن نايت حبرس إيكونوميك عام تداخل مسلس أنحى وزي ستيميلات المجهود لمن نقق حفظ جبر كيدي فاينانس عبي كده هلولو بخالي قص دمات تحبرس سب just نفط زنوارا نابز حشة بركن خمس أبز جبرو خيدن ما قطع الله نايل معت قطع الله نابزي كن أتل لنا زبل given تزلو أنصار وسلام تطعيمه كلمة كلوت نعمل له فلاي زيفت من سيحيلون دافي إزمات الله خناتات سلزلو I think زي حزي نقد بانك إثيوبيا جمير وزر لمقصاص بنايمان نتتكالون عريق زعز قبر نتحرشانون عبي استواص وزرلو بمخانو كم حدا عبي تخرت غير ناظر انا يسو نوزي كومباتيبل نوزي زتاثرون سلالخانه كم عدلنا نتقملو دايركتور بانك نقدي إثيوبيا ديستريكت مقاله ايتي الياس لسانه ورق تلقى حاوع قرص مسرتم امهرت زراتي من ربح صبا هافت انسان كالوتن عاود سرح تستوافر حرسوس كاتته مخاني قرصوم توم حرستوت قدم حزي بقلهم لاحرخيو ما يفلطون بحفشه ام زرخو حزون ناي قلومون الله ناي قجلون الله حزون تو ناي قدم حزغن بيونين بمحبرات ابيلوم زرخو نور يوم بقلهم زرخونا تافت زنبره كايدانا اوهبانا يلا زحشه انا حد غزا زاتو فاينانسيت نحز اتزوهاب لقاح كسا 5 عامات كم تصنحن ولد دما كساب 14.5 مئتاو مخانا غنزيبهم ماكسيموم 5 عامات እዩ تزوهاب تزحصر زبحال دمو منالبات ناي زرعت ناي اداغا صقام كغاطمو متلو ناي 6 ورحي አሎ ببي سكتورو ببي عودو ببدليتو نايتو حرشتاي زغبر لقاح يسوغن مكتل بريزيدنت بانك نقدي إثيوبيا سامويل تسواهني مبزحتو حزب إثيوبيا عند حقوق حرشا بمخانم نبوزح غزي كاب حرسوت حتو زلعل زنبره قرب فاينانس مفتاح قدله ويبلوم ابزانيو የኢትዮጵያ ህዝብ ከእርሻ ጋር የተያያዘ ስራዎች በመስራት ነው የሚተዳደረው ሰው ያንን مبزحتو حزب إثيوبيا منبابرو أب حرشا استمسرت أيو حزب تجمير زلو نتعود حرشا تبصح زغبر عدل لقاحته مچاچي زلو أب عبيت قطبا إلون عبيت نتي بانكي لعن ربح زلو أيو أبتسنة سرعة سممع سند استرخو بريزيدنت غزيام محدار تادس وردم طلبات حرستوت نمملاس ببانك نقدي إثيوبيا استجمره تبقسو قرب فاينانس عبي قبعتي بمبال كالو تكالات فاينانس ون نزا أسر كختلا يقبايلهم تلقوا تكراتاتين زي لاينو ኢኮኖሚን ለማሰራራት በቂ ነው የሚል ነገር የለም ለሌፍ ብድሮችም كما جزيام محدار قندي تخرتنا قطبا تግራይ محواي بانك نقدي إثيوبيا استجمره تبقسو قرب فاينانس كالو تكالات فاينانس ون كختلا يقبا ያስፈልጋጊ ነው እንግዲህ ኮመርሻል ባንክ ለደረስንበት ደረጃ ግን ትልቅ ምስጋና በጊዜው አስተዳደር ስም بانكون أقربالله بريزيدنت غزيام محدار تግራይ ታደሰ ወረደም አብዛ ሓለፈ ሰሙን ምስ ላዕለዎት አመራርሓ ባንክ ንግዲ ኢትዮጵያ ኣብ ጉዳይ ምፍታሕ ፋይናንሳዊ ጸገማቶም ዘተምክያድም ዝከርዩ بمداي ቁጠባን ዕድል ስራሕን ረብሓ ከም ዝፈጠረሎም ኣብ ከተማ ሓርሻ ምፍራይ ጠለበ ጊዕ ዝተዋፈሩ ወገናት ገሊጾም ኣብ ክፍለ ከተማ ቀዳማይ ወያነ ኣብ ውሽጢ 6 ኣዋርሕ ልዕሊ 250 ትካላት عدل سراح كم استفدر لهم بصحفة دانت كفلة كتما جلسوا مرهاو تسفاي بزرزر حيزو الله منسي مركب موجع نباري كتما مغله كفلة كتما قدامي ويانا يوم اتي كفلة كتما بزفتر العدل سراح عبا زفر من ربحت اللي وقع كم استوافر دما يقلز 50 حلم له هنا بمحاورنا قطع موسيدنا نيرنا محاور قطع سراح كنا قلهم جميرهم أنا لبناقل جمرة لونيرني قطتا دافيد سنتر بقلاتيا كاو زمرت مموج شايلو متنا كاو لمرت بالتماچ زن دافيد سنتر معل تاوق وينا مطخون لورخو قطتا لاوز جميره شان تورخي غبرين كجمرت لخو بشمنت اطال جميره كاو قطتا اغاطام دسالنا مانتا زر سلنارا باهم ينتوالنا خاز طقلالا لا
30 قلياتنا أنا علي خزل نا كفت مرة حسابنا كفت مرة الرابحة ያው ላብ ማሽናት አምጽየ ናሩጎ ፋብሪካ ልክገብር حسابنا عدي أوጣሽ ተክለ ሃይማኖት ግደይ ድማ ብሶፍትኔት ታቢለን ብዝረኸባው ዕድል መረባሕት ለበጊዕ ከመዝ ጀመራ ይዛረባ ዘን ሲሳይ 3000 ሂወምና ማለት እዩ መበገስ ገይረ ልቃሕ አምጽየ በአተን ተበጊሰ ያው ዚበጽ ሓለለኹ ብድሕሪ ለ13000 ሂወምና ወሲኸ ልዘነጣል ወሲኸለን ዒስራይ ገለይ ኮይነን ለዋ ማለት እዩ ሕዚ ወሊደን ማለት እዩ بسنكي سنت عدل سراح بزي حقاو سدس فولسو زلو مناسي اب عدم صريحهم نابرኦም نمراح مچو بايتا كفتر لهم ازوم وغنات حبيروم اكايبنا للهفتن تقاميل بزل تخالنا متن بلل كافت نتقامي مالتي سرح تساينت يخونه سرح ماريص خايخات غويلخه اشكا على مرص درس له بزح ነገር تسنتخلخه بلغنا خاي عدل تتسرح اشكال ساخال لقح نصا ولد موصيو كنقاساقس منسي اب بحر قوري لقر لمنسي او عد كنقاساقس توزيل لمنسي ون باواخاتم عبيت لكتو ويا انا تدليتي مالتي اب زحلفو 6 شوارح لعلي 250 وغنات اب حدشن نبراتن انتربرايزات عدل سراح كم استفطر لهم اتحاباري دا انت كفل ختمه قداماي ويانه اي تحيلهم غداي يرغاغصوم اب عدنا سريحنا نلوط مخنا يا اباي تاريخهم لهم اوطاشون اب سفتنيت تمريقا قطام سوصت بوتا تمچاچيلا 50000 ينيرو كابيتالا لعل 250,000 يبصح دلو مالتي كتم حرشا بطعم مواصاي مخانو تحبرتسون لاف زرف زي كاتي كم زلوو مركبون ياو بقعت مناسي كاب زبحال ب 50,000 توهيوم ايميديت لا سرح كاب زاتو قلعت حدا ايو بطعم موديل لخونه قلعايو مسرح بوتا وون توهيو ايو على انتربرايزات ኣብ ነባርን ሓድሽን ኢንተርፕራይዛት 250 አካባቢ ተፈጢሩ እዩ ዝኸበርኩም ተመልከትና ነዛዕለት እዚ ዝሓርናዮም ዜናታት ቢዝነስ እዚኦም ነይሮም ስለትምክታልኩም ኣመስጊነ ሰላም